السلام عليكم ورحمة الله. Today's video is about core medical training. I'm just going to ask my friend Muslim to Okay. يا دوب معانا زول واحد يا ريم، ثلاثة بيجوا، نستنى شوية الناس يجوا. Okay، تمام. زول يورينا إذا الصوت واضح والصورة واضحة. طيب، الناس اللي شايفيننا حاليا لو الصوت واضح بس اكتبوا لنا comments. طيب، شكرا معتز. معتز قال واضح يا مزنة. كويس. Okay، تمام، شكرا جزيلا يا شباب. I'll just start by introducing ourselves. My name is Reem Esmat. I'm a core medical trainee at CT2 level, currently based in Newcastle. I'll leave Muzna to introduce herself as well. Muzna, can you hear me? السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله، كيفكم يا شباب؟ أنا مزنة يوسف عمر، core medical trainee 2 و based برمنغهام، حاليا شغالة في برمنغهام University Hospital. طيب، this video will be part of SEGS Career Guidance Project, and it's going to be about core medical training in the UK. طيب، والفيديو ده يعني للناس اللي هم interested في ال medicine تحديدا وفي الباطنية وفي ال training بتاعها. This video is going to be for you. But if you're interested, keep watching and we'll tell you all about how to apply for core medical training. Right. طيب، أنا هبدأ أول حاجة ب definition لل core medical training نفسه، واللي هو عبارة عن شنو بالضبط. هو ال first entry point بالنسبة لل medicine، وهو بعد ذاك if you wish to follow a career in medical specialties, your primary and main entry point is core medical training. طيب، هو عبارة عن 2 years training program، عبارة عن CT1 year and CT2. بعد ذاك afterwards you would progress towards higher specialty training في الحاجة اللي أنت عايزها. يعني initially you would rotate، بتكون rotating either every 4 or every 6 months for 2 years in different specialties زي acute medicine, cardiology, gastro, etc. وبعد ذاك once you finish your rotations, that will prepare you for your next application اللي هو بيكون for higher specialty training. Okay. طيب، في 2 years دي ال shape بتاع ال medicine training في UK شوية I think بيختلف من حقنا في السودان، لأنه I think ال number of years والترتيب بتاعها ذاته شوية مختلف. احنا حاليا ال core medical training بيكون عبارة عن 2 years اللي هي تعتبر انت يعني you would rotate in different specialties، لكن في النهاية انت بتكون committed ل specialty واحدة في ال medicine. انت بتكون rotating every 4 to 6 months. Once you finish بعد ذاك ال 2 years دي، حتى بعد ذاك بتقدم لل ST3 اللي هي بعد ذاك بتمشي من ST3 ل ST7 في الحاجة اللي انت دايرها، يعني اذا سواء كنت داير renal، داير gastro، داير respiratory etc. فال shape شوية مختلف، لأنه إحنا I think في السودان أنت بتمتحن part 1 وبتشتغل general medicine 4 سنين حتى ممكن بعد ذاك تعمل fellowship. هنا شوية الموضوع مختلف. Part 1 is not mandatory، لكن حاجة كويسة، بديك يعني كويس، حاجة كويسة في ال portfolio بتاعك، لكن is not mandatory. لكن Once you get into the program, you are expected to finish all your exams within these 2 years. يعني لازم تكون خلصت part 1, part 2 and PACES. طيب، في السنتين دي، once you start، انت بتكون عارف ال rotations بتاعتك هتكون في شنو وين. يعني قبل ما تبدا هتكون عارف ان انت والله السنه الاولى هتكون في المستشفى الفلانيه. غالبا السنه الاولى هتكون في مستشفى واحده، والسنه الثانيه هتمشي مستشفى ثانيه مختلفه، و you would rotate كل 4 شهور في specialty مختلفه. بعد ذاك ده بيديك exposure لكميه من ال specialties، وبيديك فرصه، يعني انت لو في بتحير مثلا ما بين ال gastro وال respiratory مثلا، ممكن تشتغل ده وتشتغل ده، شوف والله يا اخي ياتو بينفع معك حاجه تاخدها ك career up front. يعني برضه بيديك فرصه ان انت to progress quite well, to finish your exams, وبيديك experience كويسة to prepare yourself for your medical registrar ST3 job. طيب، وبعد ذاك بديك فرصة إن أنت تشتغل مع different consultants, different people. يعني أنت حتكون تحتك في ناس ال foundation، يكون معك other colleagues، ويكون عندك your seniors اللي هم الناس اللي بيكونوا ST3 plus, your registrars، ويكون عندك consultant، يكون عندك supervisor، و يعني في expectations معينة منك، يعني أنت you have to progress through your career and your curriculum. Thank you مزنة. مزنة، إذا رجعت لل slide بتاعت ال shape of training في UK, yes. طيب، بالنسبة للناس اللي قروا في UK، بالنسبة لهم سهل لما يخشوا ال foundation program F1 F2. بعد ذاك انت لو عايز medicine تحديدا، بتمشي لل CMT اللي هي الخطوة اللي بعد ذاك، اللي هي ال core medical training، عبارة عن سنتين. ما شرط تكون عملت foundation في UK عشان تخش ال CMT. انا واحده من الناس ما عملت foundation في UK، لكن يعني من السودان يعني اشتغلت، وبعد ذاك طوالي دخلت على ال CMT. بعد ذاك قبل لحد ما ال CMT يخلص لازم تكون خلصت your membership exams. لو لاحظتوا، انا ما اعرف ال slide دي ظاهره للناس كويس ولا لا، لكن ال regulatory body المسؤول من الناس دي كلها هو ال GMC اللي هو General Medical Council. في عندنا ال JRCPTB، دي اللي هي Royal College، ودي مسؤوله من ال applications وال training وكده. بعد ذاك عندك ال CT1 and CT2 years اللي هم 2 years in total. لازم بعدها تكون خلصت ال PACES وبقى عندك full membership عشان تكون eligible to apply لل higher specialty training اللي هو بيبدأ من ST3 لحد ST7. ال higher specialty training لازم ال mandatory يكون عندك ال full MRCP قبل ما تبدا فيه، وبعد ذاك you will progress through your training لحد ما تصل تبقى consultant. طيب، within a CMT ذاته، ال training throughout 2 years بيكون عندك clinical and educational supervisors، بيكون عندك portfolio، بيكون عندك curriculum لازم to progress through it. Throughout your training يعني you will be constantly monitored لحد نهاية السنة. They would بيعملوا لك حاجة اسمها ال ARCP، يشوفوا هل أنت مشيت في ال curriculum بتاعك ده صح ولا لا. عندك في حاجات mandatory بالنسبة لك لازم تعملها. You should be involved في clinics، عندك number of clinics معينة المفروض تعملها. عندك procedures لازم تبقى فيها independent في نهاية ال CMT، زي ال lumbar puncture، زي ال chest drains، زي ال large volume paracentesis. وعندك كل الحاجات دي you will put ال proof بتاعها في ال e-portfolio بتاعتك. لكل حاجات بتكون يعني electronic، كل حاجات يعني ال proof بتاعك بيكون موجود في ال e-portfolio بتاعتك. ال supervisor بتاعك بيكتب عنك report في النهايه to say والله يا اخي الزول ده he progressed quite well and he's eligible to become يعني a medical registrar. طيب، في ناس هو شويه مختلف من السودان، لان انت من اول سنه في ال rotation بتاعك بتبقى ال medical registrar. هنا انت يعني بتكون above ال foundation level، لكن في النهايه عندك your seniors اللي هم ال medical registrars نفسهم، اللي هم من ST3 and above. فانت ممكن يعني تعتبر جزء من ال SHOs، اللي هو SHO، senior house officer. ده term كده شوية broad هنا في ال UK، بيلم ال F2 مع ال CT1 مع ال CT2 مع اي زول تاني شغال trust grade او service job، يعني ما registrar level، يعني ما زول ST3 plus. فانت لكن في النهاية ال expectation بتاعتك ان انت you have to progress وتبقى clinical independent لحد ما تصل مرحلة ان انت والله يا اخي تبقى ال most senior وتبقى ال medical registrar from your third year في training، اللي هي ال ST3 year. طيب، ده ال progression بتاع ال CMT. ال CMT بعد كده لما انت تخلص ال 2 years دي، بيأهلك ان انت you can apply for ال higher specialty training، اللي هو بكون كمية من الحاجات. في الحاجات اللي احنا عارفينها، ناس cardiology، gastro، respiratory، whatever. الحاجات دي ممكن كلها يعني تبقى eligible انك تقدم لها بنهايته. وفي حاجات مثلا زي ال palliative medicine ممكن تقدم من ال CMT، بعد ال CMT. في immunology، في كمية more يعني dermatology برضه بيأهلك من ال CMT. ففي كمية من الحاجات ال specialties. لو انت عايز تعرف اكثر ممكن تشوف ال website بتاع ال JRCPTC وتشوف ال website بتاع ال CT1 recruitment، يوريك ال specialties اللي انت ممكن ت progress بعد ذاك وتمشي فيها بعد ال CMT. طيب، ده تعريف عن ال CMT عموما وهو بيتكون من شنو. فدايرين نشوف ال eligibility criteria نفسها. Am I eligible and what should I يعني prepare for CMT applications؟ طيب، في خمسة نقاط مهمة لازم يعني تكون عندك ليها قبل ما تقدم لل CMT. هنمسكهم واحدة واحدة ونشرحهم، وحيكون مطلوب منك شنو لما تجي تقدم. الأهم واحدة أو أول واحدة هي ال foundation competencies. طيب، بالنسبة لزول already عمل ال foundation program في UK already، خلاص كده انت بتكون بالنسبة لهم ان انت عندك ال competencies وال skills بتاع زول at the foundation level. يعني انت at the foundation level المفروض يكون عندك skills معينة لازم تكون عندك. فانت اذا already عملت ال foundation في UK، خلاص by default انت ال competencies دي كلها عندك. لو انت زول ما عملت ال foundation في UK، دي زي كثير من ال IMGs اللي بيجوا من برا UK، ممكن to provide حاجة اسمها alternative certificate، اللي هي يعني certificate بديله تقدر عن طريقه او امضاء لك consultant ويقول والله يا اخي الزول ده هو عنده كل ال foundation competencies اللي بتأهله ان هو يبقى في core medical trainee. ال certificate دي لازم تتمضي عن طريق consultant انت اشتغلت معاه، وتكون لازم اقل حاجة اشتغلت معاه 3 شهور. بعد كده، بعد ما هو يمضى لك، لو هو ال consultant ده اللي انت بتعرفه ده عنده registration في GMC، هو he can provide his GMC number، هما they can check ويتأكدوا انه هو شخصية حقيقية. اما اذا هو كان زول ما مسجل في UK في GMC عندنا هنا، اذا كان مثلا مسجل، اذا كان consultant من السودان او من الخليج، يعني مسجل في مجلس ثاني زي مجلس الطب السوداني او اي حاجة شبيهه لكده في الدول الثانيه، بس بتجيب copy من ال registration بتاعه ك consultant في البلد اللي هو شغال فيها دي، وده بيكون proof quite enough عن طريق ال certificate دي. طيب، انت في ناس ممكن يخش ال CMT من training programs ثانية زي ال GP trainees مثلا، يعني زي شغال في training program ثاني clinical او academic هنا في UK، لو انت يعني you provided your training number، ده بيكون quite enough وبيغنيك عن ال certificate دي. طيب، دي كده النقطة الأولى اللي هي ال foundation competencies. النقطة الثانية هي ال experience، يعني أنت خبرتك مدتها كم؟ أو يعني حاليا في minimum number of years لازم تكون اشتغلتها قبل ما تكون eligible for CMT application. طيب، اللي هو دايرين سنتين، والحاجة دي I think بتكون منطقية. يعني إذا أنت اشتغلت سنة واشتغلت سنة بعد سنة امتياز وسنة بعديها، دي كده السنتين بتكون كده quite enough عشان تقدم for core medical training. الناس اللي اشتغلوا foundation بيكونوا اصلا already اشتغلوا سنتين، ده كده خلاص، بالنسبة خلاص كده هم eligible. السنتين دي لازم يهو في ال 12 شهر الاولى لازم يكون، يعني زي ما احنا بنعمل في السودان، بيكون عندك provisional registration في المجلس الطبي السوداني، اللي هو التسجيل التمهيدي ده. بتشتغل 12 شهر اللي هي السنة بتاعت الامتياز، بعد ذاك بيقوموا بيدوك ال permanent registration. نفس الحاجة دي هنا معمولة في UK. فانت لو عملت الحاجة دي، يعني كان عندك provisional واشتغلت امتياز وبعد ذاك اخذت permanent registration واشتغلت سنة بعديها، دي كده خلاص انت you're eligible. او ممكن يعني في الكلام في ال website انه انت eligible بعد 12 شهر for GMC registration، او حاجة بتشبه ال GMC في البلدان الثانية اللي هي المجلس الطبي السوداني او اي مجلس في اي بلد ثاني. انت ممكن، في ناس بيشتغلوا امتياز في الخليج وكده، لو جبت تسجيلك من الحتة اللي انت شغال فيها دي كده كويس enough. السنة اللي بعد الامتياز دي ما شرط تكون اشتغلتها في ال medicine، يعني إذا اشتغلت في أي specialty تانية برضو محسوبة، والخبرة برا UK برضو محسوبة. فدي I think حاجة كويسة برضو. يعني إذا أنت اشتغلت امتياز واشتغلت سنة بعديه في أي حتة، في أي مجال، في أي specialty، يعني أما medicine أو برا ال medicine، يعني اشتغلت surgery. بس تكون practicing as a doctor for 24 months. يعني basically انت بس you have to be practicing as a doctor for 24 months اللي هي السنتين. زمان قبلي، يعني من 2017 او السنين اللي فاتت او السنين اللي قبلها، كان في حاجة اسمها ال maximum experience. يعني حسي حاليا بس عندهم minimum experience اللي هي السنتين دي. زمان كان بعد السنتين، لو ال maximum بتاعك بعد السنتين دي المفروض يكون 18 شهر. الحاجة دي من السنة اللي فاتت اتلغت وبقى ما في حاجة اسمها maximum experience. يعني انت ما شرط، يعني انت بس دايرين minimum سنتين، لكن لو خبرتك مثلا 5 سنين دي ما issue، ما في maximum لخبرتك بعد الامتياز كم. ف I think this is a good news برضه، حاجة سهلت للناس اللي هم كان يعني old شوية، old graduates واشتغلوا لهم فترة، انهم برضه بيكونوا eligible to apply for CMT حتى لو experience outside the UK أو in any other specialty. طيب، الحاجة الثانية اللي هي اللي بيسموها ال UK eligibility، أو يعني your visa status أو your immigration status في UK ذاته. لو أنت كنت من the lucky ones اللي هم عندهم UK passport أو EU passport، يعني UK، كنت UK أو EU national European، you are eligible to apply for في round 1. ودي الحاجة اللي ما ذكرتها لكم من الأول، إنه ال application في round 1 دي بتكون بيشيلوا فيها الناس لل training، وبعديها بعد ما يقفل في round 2، اللي هي دي round 2 بيملوا بيها الأماكن الشاغرة اللي ما اتملت في round 1. فكل سنة بيكون في round 1 و round 2 لل application قبل ما ال training year تبدأ. هنا ال training بيبدأ شهر 8 دائما، فهي من قبلها بيكونوا عملوا round 1 و round 2، والناس كلها بتبدأ مع بعض شهر 8. طيب، إذا أنت شغال هنا في training program تاني وعندك يعني أنت ال visa sponsor بتاعك Health Education England مثلا، بيكون you are eligible for round 1، او اذا انت عندك UK او EU passport بتكون eligible في round 1. بالنسبة للناس الشغالين هنا في UK service jobs وحاليا on a tier 2 visa، unfortunately بتكون only eligible for round 2. بس الحاجة الكويسة إنه إحنا كلنا قدمنا في round 2 و there are still places يعني available في training. فعادة. Round 1 الأماكن ما كلها بتتملي في round 1، ولازم يعني حتلقى training في round 2، حتلقى training number، فدي حاجة كويسة. ف الناس اللي عندهم training number هنا، إذا أنت sponsored by Health Education England، you're eligible to apply for round 1 ل England. إذا كنت في اسكتلند، اسكتلند، Northern Ireland براها، ويلز براها. طيب، ده ال exception الوحيد. اما الباقي، الناس الباقيين كلهم حيقدموا في round 2. طيب، في حاجة تانية اللي هي ال English language skills، إن هم طبعا before you start the program لازم تتأكدوا انت you're able to communicate with the patients and with your colleagues effectively. فالحاجة دي you can prove it بكم طريقة. يا إما تجيب ورقة من الجامعة اللي أنت قريت فيها، إذا أنت يعني جامعتك القراية فيها your undergraduate education was in English، بتجيب certificate من الجامعة إن أنت والله قريت بالإنجليزي، وده كده should be enough to prove your English language skills. إذا أنت الورقة دي ما بتقدر تجيبها، الحل الثاني إنه يكون عندك valid IELTS، وهم دايرين نفس ال score بتاع ال GMC اللي هو 7.5 in total و 7 in each. في حاجة around it برضو، وال IELTS بتاعك طبعا لازم يكون valid at the time of the CMT application. إذا ما عندك الورقة اللي أنت قريت بالجامعة بالإنجليزي وما عندك IELTS valid حاليا، الحاجة اللي ممكن تعملها ان انت تجيب حاجة اسمها supervisor testimony، اللي هي شهادة برضو من ال consultant اللي انت شغال معاه ان انت you have good English language skills و you can communicate effectively. فالورقة دي كده will suffice as evidence. And بالنسبة للناس الشغالين هنا في UK already، لو انت عندك 2 years NHS experience، دي كده هيكون كفاية، لأن أنت إذا شغال في ال NHS لك سنتين، معناته كده خلاص أنت you've proven أنت والله you can communicate وما تكون عندك مشكلة. فدي أربع حلول أو أربع options to prove your English language skills. طيب، بالنسبة لحاجة الأخيرة الخامسة، you have to be registered in the GMC. لازم يكون عندك full registration في GMC with a license to practice. في ناس مثلا بيكونوا والله يا دوب خلصوا ال PLAB بتاعتهم وقدموا لل registration، لكن لسه ما خدوه مثلا، او في حاليا بيعملوا في المرحله بتاعت ال checks او في كده، you are still eligible to apply، لكن as long as انه انت ضامن قبل شهر 8، قبل ما ال training program يبدا، انت هتكون اخذت ال registration. فال GMC registration is a must for eligibility. طيب، في حاجات تانية مهمة لازم تكون عندك عشان لل application برضه محتاج ليها. لازم يكون عندك valid ALS certificate، وال ALS certificate اللي عندك يا إما تكون من ال UK Resuscitation Council أو الثانيين المعترف بهم اللي هي بتاعت ال ERC، بتاعت ال European Resuscitation Council. I think في ناس حتى كانوا عملوا ALS مع ناس ال ERC في السودان وكانت مقبولة بالنسبة لهم هنا، أو تكون من ال Australian. دي الوحيدين المعترف بهم، يا إما من ال UK يا إما ال European يا إما ال Australian. ال American I don't think is acceptable. No, don't accept الامريكان. Yes. والحاجة الأخيرة إن أنت you have to graduate from a recognized medical school. والحاجة دي by default، إذا أنت أخذت GMC registration معناها your medical school is recognized. ف by default إذا أنت عندك GMC number، خلاص كده your medical school is recognized، ف you don't have to worry about it. طيب، دي كده ال eligibility criteria. Once ان انت لميت اوراقك دي كلها وجهزت حاجاتك كلها، you have to plan when are you applying and where are you applying. بتشوف إذا أنت eligible for round 1 ممكن to apply for round 1، إذا لا you have to apply to wait for round 2. بالنسبة للسنة دي round 1 قفلت، لكن للناس اللي حيبدوا في August 2018، round 2 افتكر حتبدا يوم 27/2. دي ال applications حتبدا للناس اللي عايزين ينزلوا السنة دي. ف if you're planning to apply، يعني هنا ده الوقت اللي حتبدا فيه ال applications. وبعد ذاك اذا once you apply وال application يقفل، في حاجة اسمها long listing. ال long listing ده بشوفوا اوراق ال application بتاعك against eligibility criteria اللي انا قلتها قبل كلها. اذا انت you are eligible، بعد ذاك بيعملوا لك short listing، وبعد ذاك you will be invited for the interviews. ال application بيكون عن طريق ده ال website اسمه oriel.nhs.uk. ما بتمشي بتعمل فيه profile وبتملى فيه وبتعمل فيه download لكل ال evidence بتاعك. في حاجة مهمة جدا في ال application، اي حاجة تقولها في ال application بتاعك ده لازم يكون عندك عليها evidence. يعني اذا انت اشتغلت في حتة معينة لازم والله تجيب evidence والله ان انت اشتغلت في الحتة الفلانيه، ولازم التواريخ تكون متطابقة ما بين الورقة اللي انت بتجيبه والكلام اللي انت بتكتبه في ال application. لا، بتنزل فيه ال ALS certificate بتاعتك، بتخت فيه الورقة ال evidence بتاع ال foundation competency، ال evidence بتاع ال GMC registration، ال evidence بتاعك بتاع اي حاجة بيكون قاعد في ال application. برضه بيديك فرصة انه انت هو بيكون زي يعني كانه ده ال CV بتاعتك في ال website ده، ال profile بتاعك. فبتخت فيه كل انجازاتك، اذا عملت audits، اذا عملت presentations، اذا عندك post graduate degrees. مزنة هتكلمنا عن ال application اكثر وعن ال scoring بتاعه بيكون عامل كيف. Once ان انت you're happy ومليت ال profile بتاعك ده وجاوبت على كل الاسئله، you would submit it، وبعد كده بتستنى ال long listing. طيب، في حاجة مهمة الناس دايرة الناس تكون عارفينها، إنه ال shape بتاع ال core medical training للناس اللي حينزلوا السنة دي في شهر 8 2018 حيكون نفس ال shape اللي أنا قلته قبل، اللي هو سنتين CT 1 CT 2، وبعد كده you will apply for higher specialty training من ST3. بالنسبة للناس اللي حيقدموا من السنين اللي بعدها، طلع حسي announcement قريب انه ال shape بتاع ال training حيتغير. هي السنين نفسها حتكون نفس العدد، 7 سنين ما اتغيرت، لكن الترتيب بتاعها حيكون مختلف شوية. ال CMT حيبقى 3 سنين بدل سنتين، وحيغيروا اسمه، حيبقى اسمه Internal Medicine Stage 1 Training، اللي هو حيكون عبارة عن 3 years. وبعد كده ال higher specialty training هيبقى 4 years instead of 5 years. فده التغيير اللي هيحصل حاليا، او مش حاليا، السنة الناس اللي هيقدموا السنة دي ما هيتاثروا بيه، ولكن هيتاثروا بيه الناس اللي هيقدموا في السنين اللي بعدها. بعد كده I think we will move on to Muzna. I think she will tell us more about the application itself وال interview scoring. طيب، كيف يا شباب؟ أنا حأتكلم لكم عن ال interview، عن ال application scoring وعن ال interview. دقيقة بس أخد ال PowerPoint. طيب. طيب، بالنسبة لل application، زي ما قالت ريم، في ال application انت عايز to plan ال application، تعرف روحك انه انت when to apply and where to apply. فحنتكلم عن ال planning، حتكلم عن ال application scoring، كيف to score yourself. هو عبارة عن self assessment. كل ال process بتاعت ال application دي، ال application form، ال online application form عبارة عن self assessment. هتكلم شوية عن ال Oriel، عن ال interview. وال structure بتاعه وحيحصل شنو بعد ال interview. بالنسبة لل application، ريم اتكلمت لكم يا هو عن round 1 و round 2، ومعظم الناس حتكون applying for round 2. What are you applying for؟ احنا هنا بنتكلم عن ال CMT، لكن نفس ال application ده ال process very similar لل ACCS اللي هو ال acute common care STEM. ده حق الناس الدايرين يعملوا anesthesia او A&E، احنا هنا ما حنتكلم عنه. بعدين where to apply، اللي هو هنستعمل ال Oriel application system. ده ال diagram بتاع round 1 واللي هو already يعني قفل والناس هسه بتعمل في ال interview. ده ال time table بتاع round 2. زي ما قالت ريم، حيبدا يوم 27/2 للناس اللي interested تقدم، وبيقفل يوم 15/3، 15th of March. ال interviews حقته في شهر 4 من يوم 10/4 ليوم 27/4. وكل الناس طبعا المقدمة في round 1 والمقدمة في round 2 كلها تبدا ال jobs يوم 1 August. طيب، ال Oriel ده عبارة عن UK portal for recruitment for postgraduate training. يعني كل الناس اللي دايرين يعملوا postgraduate training، ال medical، ال dental، ال pharmacy، ناس ال public health، وفي other healthcare professionals، كلهم بيعملوا applications حقتهم، وال process حقت ال recruitment بتتم عبر ال Oriel ده. بتظهر فيه ال vacancies، مرات حتى ما بتكون في training programs، زي ال بيكون في research opportunities وفي education opportunities برضه بتظهر في ال Oriel. برضه عن طريقه انت بتعمل booking لل interview وال offers بتاعتك كلها، لو انت if you offer the job، كل ال process دي بتتم عن طريق ال Oriel. ده شكل ال Oriel. اول خطوة انت المفروض تعملها في ال application انه تخش على موقع ال Oriel وتعمل registration، تعمل لك account وتبدا to fill it، يعني تبدا to fill المعلومات الاساسيه، اسمك، ايميلك، عنوانك، الحاجات اللي كلنا عارفينها. بعد كده هنجي لل application form. ال application form بيتكون من 11 خطوه. ال 11 خطوة ديل، في اول حاجة ال personal، ودي اصلا من اول ما تعمل ال profile بتاعك طوالي انت بتبدا تدخل الحاجات، المعلومات ال personal. بعد كده ال eligibility، واللي هي اتكلمت عليها ريم، هيسالوك من الحاجات بتاعت ال eligibility كلها وانت المفروض تدخلها، تملاها في ال form. بعد كده ال fitness، هيكون في اسئلة عن ال fitness، هيسالوك من ال medical fitness وال fitness to practice. بعدين في ال references. ال health بتاعتك. هتحتاج اللي هي اسئلة عن صحتك، عن your fitness to practice. ايوه، اذا عندك اي مرض، عندك you need to declare it، لو عندك اي مرض مزمن، لو عندك اي حاجة ممكن to affect your practice، فانت you need to declare it. بعدين الحاجة الثالثة ال references، هتحتاج ثلاثة references، ولازم يكونوا consultants الثلاثه، وتكون كل زول at least اشتغلت معاه 3 months. و يا ريت الناس لما تيجي حتة ال references دي تشوف لها consultant يكون يعني علاقته كويسة مع التكنولوجيا، زي ما قالت ريم، زول بخش الانترنت كثير وبيعمل checking لل email وكده، لانه ال referencing بيكون عن طريق الايميل، يعني حيرسلوا له ايميل وحيكون expecting انه ال reference بتاعك ده يرد على الايميل، املى ال form، electronic form هو. فاذا مثلا خدت زول ما بيخش الايميل كثير، حيحصل لك delay بعد كده ده، وحيبقوا هم يرسلوا لك في الايميلات وين ال references بتاعينك ما ردوا. ولازم برضه حيسالوك من رقم التليفون وكل التفاصيل، ويسالوك من ال job title حقت ال reference بتاعك. بعد كده ال employment، اللي هو ال employment history، لازم تدخل كل ال history بتاعك من بعد ال medical school، انه انت عملت شنو، عملت الامتياز، بعد الامتياز عملت شنو، عملت خدمات، انا اشتغلت شنو. المهم اي وظيفة انت اشتغلتها لازم تدخل التفاصيل حقتها بال dates، وانت كنت شغال وين، وال position حقك كان شنو، او ال job title بتاعك كان شنو. ولازم زي ما قالت ريم يكون في evidence. يعني احنا ناس السودان دايما لما نشتغل بيكون عندنا شهادة خبره، فلازم يكون عندك التواريخ اللي انت حتكتبها في ال application form لازم تكون متطابقة مع التواريخ اللي عندك في شهادات الخبره. ده ال employment history. في حاجة مهمه، الناس اللي عندها gaps، كثير من الناس، يعني بالذات زمان كنا شغالين في السودان، الناس بيكون عندها gaps، gap بين ال medical school وبين الامتياز، gap بين الخدمه، في gap كده بكون سايل، زول سافر ولا قاعد في البيت ولا اختفى ولا مش اشتغل له حاجة تانية. فانت اي gap لازم تكتبه، ولازم تكتب انت ال gap ده كنت بتعمل فيه شنو. يعني ولازم ال gap ده ما يكون كبير، يعني لو كبير انت لازم تجيب evidence انت كنت بتعمل فيه شنو. يعني مثلا لو gap صغير اسبوعين ثلاثه، دي لغاية اسبوعين هم ما حيسالوك، لكن اكثر من اسبوعين انت you need انه توريهم كنت بتعمل في شنو بالضبط. كنت مثلا preparing for exams، كنت ماخذ career break، سافر. accept ان انت والله كنت ماخذ career break وقاعد في البيت او كنت بقرا الامتحان مثلا، they would accept. ايوه، فهي acceptable. او في طبعا بالنسبة للل ladies ممكن maternity leave ولا child care، ولا دي كلها اسباب كلها acceptable من ناحيتهم. بعد كده نجي لنمرة 6، نمرة 5 sorry، ال competencies اللي هم برضو ريم اتكلمت عنها. بالنسبة للناس اللي عاملين امتيازهم في السودان حتكون ال alternative certificate of foundation competencies، فانت لازم تعمل لها upload في ال Oriel وتكون ممضيه من ال consultant معاه at least 3 شهور، ويكون يعني قال انه انت competent وانت في ال level حق الناس ناس ال UK. بعد كده انا زي ال competencies دي قبل فطيتها مشيت لل employment، ال evidence. بعد كده ال evidences، في حاجات انت هتحتاج تعمل لها upload اللي هي منها ال alternative certificate، وبعد كده اي evidence تاني عندك ده تعمل له upload. في تاني نمرة 8 supporting، في اي extra information انت تحطها to support your application. في الحتة دي في حيكون في اسئله، انا صراحة ما قادرة اتذكر زي الناس دي. يا ريم ذكريني، هل دي الحتة اللي فيها الكورسز؟ تخيلي دي الحتة اللي فيها ال courses وال training. اذا انت عامل اي كورسز حيسالوك منها بالتفاصيل، ولازم انت توريهم ال description، انت ال course ده عملت فيه شنو، هو كان عبارة عن شنو، يعني مثلا تعمل upload لل certificate I think برضه. ايوه، وبتكتب ال details حقت كل الكورسز اللي انت عملتها، اي training، اي workshop انت شايفها relevant لل application بتاعك، انت المفروض تذكرها في ال application form. الحتة نجي للتسعه، ال preferences. قبل ال preferences، في واحدة من الخطوات دي تخيل لي برضه في حتة ال evidence هيسالوك من ال commitment to specialty، هيكون عبارة عن تكتب لهم زي essay كده، انت ليه committed لل specialty دي، انت ليه داير تبقى core medical trainee، ليه داير trainee بتاع medicine. فهنا ده يلا حتقوم شنو توري انه انت الحاجة اللي بتخليك حاسس انه انت المناسب للوظيفة دي، او انه الوظيفة دي هي المناسبة ليك، انت ليه عايز تعملها، عشان شنو؟ عشان انت passionate، عشان انت من زمان بتحب ال medicine، عشان انت مثلا مما انت في الامتياز مشيت امتحنت part 1 وانت very very interested. المهم يعني تعبر عن شعورك. طيب، بعدين نجي لل preferences. ال preferences في round 1 انت ممكن تكتب ال preferences حقتك، لكن ناس round 2 ال preferences بيعملوها في النهاية بعد ما يمشوا ال interview وبعد ما they get the job offer و they accept the offer، وفي اخر لقطة حتى يقوموا يعملوا ال preferences، اللي هو انت عايز تمشي وين، بتعمل ranking لل areas، لل deaneries، وهو طبعا بيكون national، فبتعمل ranking لكل الحتات اللي انت عايز ياخدوك فيها، وعلى حسب ال scoring بتاعك في ال interview بعد كده بيقوم. بتقع لك الحتة اللي حتمشيها. بعد كده ال equality and diversity دي optional، بيسألوك أسئلة وانت مخير، يعني انت تجاوب عليها او لا. بيسألوك من الجندر بتاعك، من ال religious، يعني ففي ناس بيجاوبوها، في ناس ما بيجاوبوها. بعد كده ال declaration، ودي اخر حاجه، انت you sign off your application وانت you declare انه كل المعلومات دي صحيحه، وانه انت يعني مليت ال application form ده to the best of your knowledge. طبعا في حتة هنا انا عندي احساس اني نسيتها. لا، اتخيل لي احنا ماشيين كويس. لا، ماشي. طيب، نجي لل application scoring. في ال application scoring انت مفروض، هنا الصورة يمكن شوية صغيرة ما حتوضح، لكن حاجات معينة هم expecting انه انت to score yourself، و على اساسها حيكون في ال overall score. اول حاجة دايرين يعرفوا ال achievements بتاعتك، عايزين يعرفوا ال undergraduate achievements، ال postgraduate لو عندك postgraduate achievements، لو عندك اي prizes او awards اتحصلت عليها، لو عندك اي presentations، اي publications، اي teaching، اي عملت اي quality improvement او audit project، وال leadership، عندك اي contribution للل leadership. فاللي بيحصل شنو؟ يعني مثلا في الاول، للناس اللي بيقدروا يشوفوا الشاشه، هنا ال undergraduate انا ما حتكلم عنها بالتفصيل، الحاجات دي كلها موجودة بالتفصيل في ال website، وكيف انه انت ت score yourself وكاتبينها بالتفصيل الممل جدا يعني. فمثلا انا حقرا لكم اول مثال، انه انت ال degree بتاعتك، ال undergraduate degree obtained during medical school او medical course، هل هي first class honor ولا equivalent؟ لو انت مثلا اتخرجت ب first class او honor بتاخد score 8، بتاخد 8 نقاط، بتدي روحك 8 نقاط. اتخرجت ب first class، ب second class او second upper او equivalent له، يعني equivalent دي لانه في جامعات في السودان ما عندها classes، يعني مثلا واحنا منا جامعه الخرطوم ما كان عندنا يعني first و second و second upper، وده ما كان عندنا. فانت شوف روحك، يعني مثلا ال overall بتاعك، ال performance في الجامعة تقريبا كده ده equivalent كان ليات واحد، وحاول ت score روحك في واحدة من ال scores دي. في حاجة مهمة شديد في ال scoring، بتحاول انه انت على قدر الامكان ت score روحك على حسب الحاجة اللي انت عاملها، ما تحاول to avoid ال over scoring، لانه ممكن يدخلك في مشاكل. يعني اذا انت you over score yourself مثلا في واحدة من النقاط دي، say مثلا presentation اللي هو انا حجي له بعد شويه، في ال presentation بيكون على حسب برضو انت عملت presentation national ولا international ولا بس local في المستشفى حقتك ولا regional في ال region. فاذا مثلا انت عملت presentation regional اللي هو ده ال score حقه 3، لكن قمت you scored yourself 4، فهو الحكاية دي ممكن تعمل لك مشكلة، وممكن تبقى probity issue، انه انت مثلا في نوع من هنا عدم امانه. ف some people لما تمشي ال interview هم براجعوا، لانه بتشيل معاك كل ال evidences بتاعتك، وبتشيل ال application form ده، بتعمل له print out وبتشيله معاك، فبيقوموا براجعوه. فلو راجعوه لقوا انه في discrepancy between الحاجة اللي انت خدتيها ال evidence و between الكلام اللي انت كاتبه في ال application form، ممكن يعني they can take it further ويعتبروها انه probity issue، ممكن تمشي GMC. فالناس تكون very careful، واذا انت مثلا في واحدة من الحتات دي انت بقيت confused، ما عارف to score yourself كم، احسن to score lower مما انه انت to score yourself higher وتدخل روحك في مشكله. طيب، ال postgraduate، مثلا في ناس ما شاء الله عندهم postgraduate degrees زي PhD ولا master degree. ولا MD medical دكتوراه. ف الحاجات دي الشرط الاساسي بتاعها انها تكون completed، يعني يكون عندك degree completed. لو ال degree انت لسه بتعمل فيها، دي ما محسوبه. لازم تكون عندك degree مخلصها. يعني ممكن تكتبها it's supporting، يعني ممكن تكتب مثلا اذا انت بتعمل في master degree ولا بتعمل لك في postgraduate certificate ولا postgraduate diploma، انت you mention it في ال application form تبع ال supporting، تقول لهم والله انا حاليا انا I'm يعني in the process اني انا بعمل في ال degree دي لكن ما خلصتها. لكن ما بتقدر to score yourself اذا ما انت مخلص ال degree. طيب، برضو ال prizes وال awards، اذا ماخذ مثلا national prize، international prize، وحتى اذا كانت undergraduate او postgraduate، فبرضو مشروحه بالتفاصيل في ال website. فانت بتشوف ال prize حقتك ولا ال award دي هي جاية مع ياتو category من المشروحات هنا، و accordingly انت you score yourself. في حاجة مهمة برضو to mention it، لو عندك multiple achievements، يعني مثلا لو زول ما شاء الله يعني عنده prize ات و award ات كمية كثيرة، فأنت تخت أكتر واحدة بتخليك ت score high، ما ممكن تخت أكتر من واحدة. ف you should select the option corresponding to your highest scoring achievement. نجي لل presentation. ال presentations ممكن يكون presentation local، ممكن يكون presentation regional زي ما قلت قبل، ولا يكون هل قالوا برضه هل هو oral presentation ولا poster presentation، هل national ولا international. فبرضه الحاجات دي مشروحة بالتفصيل. معلش ال slides لأنها screenshot ما واضحة والكلام فيها كثير، بس ده كله موجود في ال CMT recruitment website، مشروح كله بالتفاصيل. اصلا حنحط ال link في ال comment ان شاء الله. تفضل يا ريم. لا، قلت بس حنحط ال link لل website في ال comment ان شاء الله. هنحط لكم ال links في النهاية في ال comments. نفس الحكاية برضو publications، لو عندك اي publication تشوفها برضو، هل انت عملت ال publication دي، كنت عملت اكثر من واحده، عملت واحده، هل كانت PubMed publication ولا كانت research، كان regional ولا حاجة عملتها international. فبرضو accordingly بتشوف الجدول ده وبتعمل لروحك self scoring. نجي لل teaching. برضو حاجة أعلق عليها إنه كل الحاجات دي acceptable. يعني مثلا أنت لو عملت presentation في السودان في مؤتمر، ده is counted. عملت publication في journal سودانية برضو counted. يعني فما بالضرورة إنه الحاجات ال achievements بتاعتك دي كلها تكون في ال UK، يعني ممكن تكون برا ال UK. نجي لل teaching، نفس الحكاية بنفس الطريقة هنعمل لروحنا scoring. عملت مثلا regional teaching ولا عملت national ولا international، نوع ال teaching ذاته كان شنو، ف accordingly بتعمل scoring، وال least score 2 في 0 اذا ما عندك اي teaching experience. لكن اكيد كل الناس يعني عندها teaching experience، معظم الناس، اللي هو اقل حاجة انه انت كنت teaching ال medical student في ال ward rounds ولا لما يجوك في المستشفى. فده بالنسبة لل teaching. ال QI اللي هو ال quality improvement، واللي هو دي حاجة بقت يعني او هنا يعني as a trainee انت لازم تعمل quality improvement كل سنه. فهم they're expecting you لما انت تقدم يكون عندك quality improvement. وهنا برضو you score yourself لو انت كنت ال quality improvement ده كان designed، انت اللي عامل ال design وانت اللي عامل ال implementation of change وانت كنت ال main lead، انت بتاخد ال highest score. لو كنت انت عامل ال design وشغال مع بتاخد اقل، لو كنت مشارك ساي مشاركة من على البعد اقل، وهكذا. بعد كده ال leadership، اللي هو بيشوفوا لو عندك اي leadership experience، اي leadership عملتها يعني positive impact as a leader في شغلك، لازم يكون عندك عليها برضو evidence. Evidence, sorry، وتوريهم ال duration of role، يعني انت اشتغلت قدر كم شهر وال role بتاعك كان شنو. طيب، برضو accordingly انت بتعمل scoring لروحك على حسب انت الطبيعة حقت ال leadership and management او ال managerial role بتاعك و you score yourself. ده كده بالنسبة لل application form. ال application form طويل صراحه، وال window حقته هي تقريبا زي 3 اسابيع، لكن انت ممكن تكون قاعد ال3 اسابيع دي كلها بس في ال application form ده، يعني قاعد قصاده وتمشي الشغل تجي راجع في ال application. وداير الزول يكون يعني very careful ما ياخد اي معلومات غلط، لانه يعني بيوروك في ال website، بيقول لك انه انت a selection of options بالنسبة لل scoring is your responsibility، they clarify very much انه ال possible options عشان انت تقدر تاخدها. فتوقعوا منك انه انت تكون very accurate، ولازم تراجعه كم مرة، تمشي وتجي فيه كم مرة عشان بس تفادي الاخطاء. السنة دي ما تزنقوا روحكم لحد نهاية ال application period، يعني ابدوه من بدري، لأنه it takes very long hours to complete والزول to recheck الحاجات اللي خدتها، فدي بيحتاج مراجعة كم مرة. في حاجة تانية برضو في ال achievements، انه مثلا انت لو عندك achievement you cannot score it مرتين. يعني مثلا لو عندك quality improvement وفي نفس الوقت انت عملت له presentation as poster في conference، you cannot score yourself مرتين. يعني ما ممكن تيجي تحطه هنا مثلا في ال highest score وهناك في ال highest. انت تشوفه بيديك highest score وين وخطه. يعني لو خطيته على ال QI ما تجي تحطه مع ال presentation. اي achievement you can score it once. طيب، تاني ال interview invitation and bookings. Once انه يعملوا لك long listing، بعد شوية حيكون الخطوة اللي بعديها short listing. ما بيكون في notification من ال long listing، لكن في they notify you انه انت you are short listed، وبعد كده they invite you to the interview و you need to book your interview via ال Oriel. فبيجيك ال invitation في شكل ايميل، وبعد كده انت بتمشي ال Oriel، بيكون في المواعيد وبتحجز ال interview بتاعك، و the sooner the better، لانه ال booking ده ممكن عنده deadline معين، وانت بتكون داير لك حتة تكون convenient معاك، ما يكون فيها سفر بعيد شديد. فاحسن الناس اول ما تجيهم ال offer طوالي، او اول ما يجيهم ال invitation for interview، طوالي يحجزوا ال interviews حقتهم، ولانه اذا اتاخرت في احتمال انه to withdraw ال offer بتاع ال invitation بتاعتك دي to be withdrawn. هم بيشتغلوا ب first come first serve basis. طيب، ال interview preparation، بعد ما ملينا ال form وعملنا له submit ويلا they invited us to the interview، بعد كده في حاجات لل interview لازم نكون برضو preparing very well، هي eligibility folder. وريم اتكلمت عن ال eligibility criteria، فكل الحاجات اللي انت you met في ال eligibility criteria لازم تجيب لها ال evidences حقتها. فانا هسه حوريكم، هقلب الكاميرا، eligibility folder او شكل ال folders كيف. طيب، ده شكل ال folders الكبيرة دي، وده ال folder حقنا السين اللي هو من برا انت بتكتب فيه الرقم بتاعك بتاع ال application، وبتكتب الاسم، وبتكتب اسم ال folder ذاته وال GMC number. وشكل ال folder من جوا بيكون كده، ان شاء الله تكونوا شايفين كويس. انت حتحدد لهم انه انت في كل section خدت شنو. يعني مثلا انا هنا كنت خدت personal identification document and evidence and eligibility for UK employment، GMC documentation اللي هو GMC registration حقك، medical degree اللي هو شهادة الجامعة، proof of English language skills، أنا كان عندي الجواب بتاع العميد وخدت معاه ال IELTS برضه. بعد كده foundation competencies and ALS، اللي هو ده ال section الاخير. حتخت ال ALS certificate وتخت ال foundation، ال alternative certificate for foundation competencies. ده ال folder الاول، ده very important folder. اصلا من اول ما تيجي حتة ال interview venue ولك ال folders حقتك بيراجعوها، بيراجعوا ال eligibility، دي الناس ال reception برا. ال folder الثاني اللي هو ال evidence folder، ده بيراجعوه ال interviewers جوا في ال station بتاعت ال portfolio اللي هي station 1. هنيجي نتكلم هسه عن ال interview انه فيه 3 stations. ال evidence folder فيه كل ال evidence حقت ال achievements اللي تكلمنا عنها و اللي انت كتبتها في ال application form. ده ال folder الثاني، ده ظريف كده وملون. طبعا قصة ال folders دي قصه، يعني حتسكنوا في المكتبه، تمشوا كل يوم المكتبة وتجوا راجعين تجيبوا ال folders وال stickers والاقلام والالوان. ده ال evidence folder برضه نفس الحكايه، بيكون برا labeled، فيه اسمك وال GMC number ورقم ال application بتاعك واسم ال folder. جوا بيكون فيه نفس الحكايه، مقسم ل sections، انه انت في كل section خدت شنو بالتفصيل، ال experiences حقتك كلها، presentation، teaching، quality improvement، commitment to specialty. اللي هو مثلا في commitment to specialty دي انا خطيت الايميل بتاع ال MRCP 1، والايميل الثاني رسلوا لي when I passed MRCP 2، ال written part. بعد كده برضه في section بتاع achievements outside medicine، لو عندك اي مثلا charity كنت شغال فيها، مثلا كنت شغال مع ناس شارع الحوادث في السودان بتاع، المهم بيكون عندك لها ورقة منهم من الجهة اللي انت كنت شغال فيها وبتكون كاتب عنها في ال application form. training and courses attended، اللي هو انت برضه في ال application form هتكتبها في ال support. هنا برضه هتخد كل الشهادات بتاعت الكورسز اللي عملتها، لو عندك اي workshop، اي training هتخدها هنا. بعد كده ال employment history اللي هو برضه اتكلمنا عنه، هتخد شهادات الخبرة. وبعد كده other evidences of teaching experience، يعني مثلا عملت online modules، عملت مثلا online courses، تاخدها برضو في ال folder الكبير ده. في الأول في طبعا هو عندهم بيطبع من ال website، في الورقة دي انت بتطبعها من ال website، اسمها مكتوب فيها ال evidence folder من فوق. كل الحاجات دي موجودة في ال website بالتفصيل، وانه انت كيف to build up ال folders بتاعتك دي وكيف ترتبها. طيب، نيجي لل interview. ال interview فيه 3 stations. ال station الاولى عبارة عن ال portfolio وال application form، اللي هو حيكون في كل station من ال station دي في 2 interviewers. In some stations هتلقى 3 interviewers، في الثالث ده بيكون هو monitoring ال interviewers اللي قاعدين. في station 1 هتكون ال portfolio، واللي هو هيعملوا قبل ما انت تيجي هم هيكونوا بيعاينوا لل evidence folder بتاعك وبيعاينوا لل application form بتاعك، وبتكون بيسالوك عن مثلا ممكن السؤال يكون take us مثلا through your CV، ولا كلمنا عن اخر achievements انت عملتها. فانت هنا دي ال station دي very important، لانه انت هنا المفروض to sell yourself زي ما لازم انت توريهم انه انت يعني انت the best person for this job، وانه انت ليه انت عايز تعمل ال job ده وشايف روحك شنو بعد ما تعمل ال job دي. ممكن اثناء ما انت بتتكلم يسالوك، ممكن في الاول يدوك سؤال مفتوح وفي النص يقوموا يسالوك بعد كده. فدي ال portfolio station. بعد كده ال station الثاني هي clinical scenario، تكون عبارة عن clinical scenario. انت طبعا كل station قبلها في 5 دقائق برا انت بتكون حقت ال portfolio ما بتعمل في اي حاجه، relaxing. ال clinical scenario بتقرا ال clinical scenario، بتحاول انه انت يكون معاه سؤال، فبتحاول انه انت to prepare yourself للاسئلة جوا، او انه انت حتجاوب السؤال كيف جوا، بس تحاول ترتب افكارك. فدي ال station 2، ومعظم الناس they score well في ال clinical scenario لانها عبارة عن يعني ما فيها حاجه، هو ال practice العادي. بعد كده في ال station الاخيرة اللي هي ال ethics and professionalism، ودي شوية احنا بالنسبة لنا يعني الناس اللي بيكونوا ال overseas او ال international medical graduates، شوية دي بتكون دايرة لها قاعدة وقرايه. فالناس اللي بيكونوا ممتحنين ال PACES دي بتكون بالنسبة لهم يمكن اسهل شويه، لانه بيكونوا قروا ال section بتاع او الجزء بتاع ال ethics لل PACES. فبيكون سيناريو برضو في الاول، وانت بتاخد 5 دقائق تقرا السيناريو برا. بعد كده بيقوموا بيتناقشوا معاك في السيناريو ده، وانه انت كيف حيكون حتتصرف كيف في السيناريو. وبعدها بيقوموا بيسالوك شوية اسئلة عن ال professionalism. فده شكل ال interview، 3 stations زي الامتحان تقريبا. يعني فيه جرس كده بدق، انت حتمشي من cubicle ل cubicle. مدة كل cubicle تقريبا أو مدة كل station 10 دقائق، والانتظار برا 5 دقائق قبل ال station. زي ما قلنا يعني هم كلهم أهميتهم واحدة، لكن إحنا يعني أكثر الناس هم international medical graduates بيحتاجوا قعدة شوية كده ده و preparation، بالذات في زي ما قلنا ال ethics وبرضه ال portfolio. الزول يحاول to rehearse انه انت كيف يعني to express او to reflect yourself. وهم بيكونوا دايرين to assess the suitability and commitment يعني specifically، ودايرين يعرفوا ال achievements بتاعتك. ف يعني try to shine واستعرض لهم على قدر الامكان. طيب، what happened after the interview؟ زي ما قلنا بيحصل long listing، short listing و invitation ل interview، وبعد كده interview ذاته. بعد ال interview بيحصل شنو؟ بعد ال interview انت حتكون مستني انه يوروك اخذت ال job ولا لا، they offer you a job. ال job offers دي بعد ما تجيك، لما تجيك ان شاء الله كلكم تجيكم job offers، بعد كده بيرسلوا لك، sorry معلش، انا بتكلم وبعاين في ال PowerPoint. ما هو طبعا بيلموا ال score بتاعك بتاع ال application plus ال score بتاع ال interview، you will compete بتاع الناس الثانيين حسب ال score بتاعك في الاثنين. بعد كده بكون في national recruitments، كل region بتكون يعني you would compete على regions، بتحط ال preference بتاعتك داير ياتو حته، ياتو deanery، ياتو region. بيكونوا خاتين ال rotations كلها available في ال website لكل الناس اللي هم shortlisted بعد ال interviews، ولقوا ان انت والله يا اخي يعني ممكن ياخذوك بعد ال interviews. ف you will compete against الناس الثانيين حسب your application score plus your interview score. بعد كده انت لما تخت regions، هو عامل زي تقديم الجامعه، حسب ال score بتاعك، حسب ال regions اللي انت خاتيها في ال preferences. بعد كده بكون ال national recruitment، فحسب انت عايز تمشي وين في ال country. طب تيجي في ال preferences، انت you rank، بيدوك فرصة انه انت ت rank ال regions كلها، وبعد ما تجيك ال job وال job offer النهائي يعني وخلاص انه انت اخذوك في ال region الفلانيه، بعد كده تاني بيجيبوا لك، بتختلف بعد كده من deanery ل deanery. في ناس already بيدوك ال job طوالي بال rotations حقتها، في ناس بعد ما يدوك ال job بيقوموا يرسلوا لك ال rotations ويقول لك تختار عايز ياتو rotations. ف it's a long process، لكن الناس اذا اتبعت الخطوات، هم very clear في ال website انه يعني الحاجات اللي انت المفروض تعملها لغاية ما تصل حتة ال interview وبعد ال interview، يعني مشروحه كلها بطريقة واضحة جدا جدا. فانا تخيل لي تاني في حاجة يا ريم نسينا نتكلم عنها؟ دي كده كل ال process كلها يعني من البداية. هي شوية طويلة لكن I think it's worth it. في أي أسئلة من الشباب هنا؟ معلش، ما يعني لو في ناس سألت أسئلة ما جاوبنا عليها لأنه. ريم تقريبا ما بتقدر تشوف ال comments. طيب، في سؤال كان في الأول، في البداية خالص، كان عن ال CMT، هل هو نفسه ال MTI؟ Is this same as MTI؟ وهو ال MTI على حسب، إذا أنت ال MTI بتاعك، الزول جاهو job بتاع ال MTI في core medical training، ايوه نفسه، انت بتكون trainee مع ال core medical trainee، بس انت بتكون مختلف شويه انه انت sponsored بال Royal College، وهو كله sponsored بال Royal College، لكن يعني نهايه دي training post، يعني ال MTI مختلف من ال core medical training. انت ال MTI ممكن تجي as a level of a core medical trainee، ممكن تجي as a level بتاع ST3 plus specialty registrar، لكن يعني هو انت في ال MTI بيعاملوك معامله ال trainee، لكن في النهايه at the end of the day you're not a trainee. هو program معمول ان انت تشتغل سنتين، الفكره منه تكون sponsored by the Royal College و to return back to your country afterwards. فهو يعني ما بيكون عندك training number، يعني at the end of the day يعني اي نعم انت بتكون هو حاجه equivalent شبه ال training، لكن ما عندك training number، وفي النهايه بعد ما تخلص السنتين دي، انت بعد نهايه ال CMT بيدوك شهاده completion of core medical training، لكن في ال MTI ما بيكون عندك الحاجه دي، بس بيكون عندك ان انت والله اشتغلت سنتين في الحاجه الفلانيه. فده الفرق بين ال core medical training وال MTI. لكن برضه هي يعني من ناحية تانية إنه أنت هتعمل، يعني هتكون keeping up with your progression زي ال trainees. فأنت إذا حابب بعد ال completion of MTI إنه تواصل في ال UK، هيكون very easy to get alternative certificate of CMT competencies، هتكون very easy لأنه أنت هتكون عملت كل ال competencies و up to date مع ال curriculum، لأنه هتكون بتستعمل غالبا نفس ال portfolio وال assessment اللي بيتعمل لك وال annual review، هيكون كله نفسه حق ال trainees. فهو in يعني way. يعني في اسئله ثانيه يا ريم؟ I got like, are they rigid about having 12 months of NHS experience as an eligibility criteria? Is there any way around it? لو رجعت يا علا في الحته بتاعت ال experience، انت ال 12 شهر وال 24 شهر دي بيحسبوا لك حتى لو انت ال experience بتاعتك من برا UK، يعني non NHS experience. ف they're not rigid about ان هي لازم تكون NHS experience، حتى لو ال experience بتاعتك برا UK برضه محسوبه. بس هم ان انت عايزين ال experience بتاعتك دي، بغض النظر هي في UK ولا برا UK، انها تكون سنتين، 12 شهر تكون عملتهم امتياز واخدت full registration، وبعد ذاك بعديها تاني 12 شهر، يعني in total 24 شهر. ده ال minimum اللي لازم تكون اشتغلته as a doctor قبل ما تبقى eligible. طيب، في أسئلة تانية؟ أي أسئلة يا شباب؟ بالنسبة لل experience، في ناس، أنا بعرف ناس أخذوا CMT يعني job، they managed to get a CMT training number، وهم ما اشتغلوا في ال UK، لكن كانوا قاعدين ب different visa، يعني ما كانت work visa، وكان لكن عندهم experience outside the UK 24 months، so they managed to get the job يعني easily. ال vacancies كثيرة شديد و ال jobs كثيرة شديد، وحتى ما بيقدروا to fill it كل سنة، يعني دائما بيكون في نقص في CMT trainees. طيب، في سؤال تاني هنا يا ريم: any way to provide evidence of continuous English proficiency as a way around the IELTS؟ I mean after IELTS expiry. زي ما ريم she mentioned قبالك، في ثلاثة طرق تانية غير ال IELTS. ريم كده كلموهم تاني عن الحاجات، عن ال alternative English. يعني في other ways إذا ال IELTS بتاعك expired، إن أنت تجيب ورقة من الجامعة إن أنت. قرايتك الجامعية كانت بالإنجليزي، your undergraduate medical education was in English، أو تجيب حاجة اسمها supervisor testimony، اللي هي تجيب ورقة من consultant إن أنت you can communicate effectively in English. أو الخيار الثالث إن أنت تكون اشتغلت في ال NHS لمدة سنتين. فدي الخيارات بتاعتك. يعني الورقة بتجيبها من الجامعة دي من جامعتك اللي قريت فيها. يعني أغلب الناس حيكونوا قروا في السودان في الجامعة السودانية، وأغلب الجامعات أفتكر قاعدين يطلعوا الورقة دي، unless إذا جامعتك ما بتطلع الورقة دي. بعد كده يا إما تجيب ورقة من ال consultant، يا إما تكون اشتغلت في ال NHS لمدة سنتين، أو يكون عندك هو دي أربع حلول around the English language skills criteria. كان في طيب محمد. أيوة مزنة. محمد إبراهيم تاني سأل، قال I mean from Sudan. أنا ما عارفة هل ممكن ال testimony دي تكون من السودان. أنا عارفة إنها هي ممكن تطلع من هنا supervisor testimony. أو تجيب ورقة من الجامعة. أو من الجامعة، إذا في زول بيقدر يعمل لك ال testimony دي consultant في السودان أو من الجامعة. طيب، في زول سأل قال ال pre houseman gap، how to cover it أو what to do about it. طبعا كلنا يعني اغلب الناس، اذا ما كل الناس، حيكونوا قعدوا اقل حاجه 7 ل9 شهور كده منتظرين التوزيع بتاع الامتياز. انا I think، انا افتكر هنا انا كتبت بس waiting for national recruitment for for internship. اي، يعني بس كتبت لهم ده ال explanation بتاعي انه انا waiting for the national recruitment، لانه فعلا دي الحاجه الحاصله، ان احنا we're waiting for the national recruitment for internship. فده ال explanation اللي انا كتبته لهم و they accepted. انا عملت نفس الحكايه، كتبت نفس ال explanation، وحتى في ال GMC registration عملت نفس الحكايه، لانه كان ال gap كبير، يعني كان 8 شهور. ثاني في اي اسئله؟ في اي اسئله انت متذكراها يا ريم؟ ما في الاول ما اظن، ما شفتها كان في اسئله. ممكن نشوف، حاول اشوفها من هنا. نحاول نتذكر لكم لو في أي أسئلة. طيب طيب أنا أتخيل إحنا جاوبنا السؤال ده. تاني في سؤال؟ ما في سؤال تاني. طيب، in general كده بس أهم حاجة ال preparation يا شباب. لازم تقول لما تيجي ال planning، to plan very well، أنت عايز تقدم، تقدر تقدم 200، وتحاول إنه أنت تبدأ في ال achievements حقتك دي. ما مشكلة حتى لو ما عندك a lot of achievements، ممكن تبدأ فيها، يعني بالذات لو أنت زول جه هنا البلد دي، جيت ال UK، فبيكون easier بالنسبة لك to be مثلا engaged في ال QI، في presentations. وانت حتى في السودان، الناس اللي في السودان يبدوا منها استعد، لانه الحاجات دي كلها counted. يعني مثلا انت عملت presentation في اي سواء local ولا عملته في مستشفاك ولا عملته في اي conference، فده كله it counts. يعني فالناس تكون building up ال portfolio while انها لسه في السودان. طيب، في التقوى قالت can I give an evidence of ALS booking؟ I mean if I couldn't do it before the application time. Has to be valid at the time of application، أو at least try to check the website و email them. يعني at least قبل ما تبدي ال training شهر 8 لازم يكون عندك. تكوني. انا اتخيل الحكايه دي ممكن، لانه انا سالت منها كان for SD3، لاني عايزه اعمل ال recertification، ال ALS recertification، وما لاقيه مواعيد، فقالوا لي انت if you provide ال booking بيمشوها عليك، يعني انه انت حتعمليه قبل ما تبدي ال post الجديد او قبل ما تبدي ال training post الجديد. طيب، any other questions؟ طيب، تقوى قالت I have ACLS only. هم دايرين بالتحديد ال ALS، ال Advanced Life Support. طيب، أي أسئلة تاني؟ ريم، عندك أي إضافات؟ طيب، في ناس يعني يهو زينا بيكونوا، يعني افتكر اذا انت اشتغلت فتره في يكون عندك UK experience، الموضوع ده يسهل لك ال transition لما تبقى core medical trainee، لانه يعني في certain level of expectations بيكون منك، يعني تكون شوية familiar with the system و you have to progress through your career لحد ما تبقى medical registrar. وفي ناس they do skip ال core training وطوالي they do apply لل higher specialty training، حسب انت how confident you are in your skills، وهل عندك ال NHS experience بتاعتك قدر شنو، وحسب ال visa status بتاعك، يعني إذا أنت عندك tier 2 فيزا ولا هل أنت خلاص عندك ILR. فدي كلها حاجات you will take it into consideration قبل ما تقدم وتنزل فيه. الحاجة الثانية، try to start your exams early. أي نعم، أنت ما مطالب إنه يكون عندك MRCP 1 عشان تخش ال program، لكن مطالب إن أنت تخلص ال membership within 2 years. وافتكر اكثر الناس يعني they do struggle مع الحاجه دي، لانه يعني if you have to do the exams again مع الضغط بتاعت الشغل وال on calls مع ال portfolio بتاعك، المفروض تكون up to date with it. فإذا لقيت فرق يعني to start your exams early and start to prepare early, go for it و it shows specialty زي ما مزنة قالت. الحاجة الثانية، يعني انت you can score high في ال application وانت تكون عامل already من السودان، اذا كان teaching، اذا كان presentations، ممكن تقدم في ال conferences اللي بتعمل في السودان كلها، اذا كانت publications، اذا كانت journals local او regional، وده بيديك يعني push forward. في حاجات انت بتكون عملتها وما متذكرة، يعني presentations عملتها في ال unit بتاعتك ايام الامتياز او حاجات زي mortality and morbidity قدمتها. بتعمل. ايوه. دي كل حاجات you should upload it وبتتحسب لك ك evidence يعني. فالموضوع is not that difficult. في حاجات كثيرة بسيطة انت ممكن تعملها و contribute to your score. يعني في حاجات تانية برضو outside of medicine، لو انت عندك اي talents، حاجات انت بتعملها ما لها علاقة بال medicine لكن يعني you're gifted، زي كنت بترسم، كنت عندك يعني sports achievements مثلا في الرياضة، عندك awards، حاجات زي دي، يعني it shows ان انت والله زول balanced، you can cope with stress، عندك de-stressing mechanisms كده ممكن تعملها عشان ت cope مع الشغل، وانت زول talented. فحاجات زي دي برضو would score you high يعني في ال achievement outside of medicine. اذا برضو انت involved في شغل ال charity، والحاجات دي ممكن تعملها يا اما في السودان يا اما هنا في UK برضو. فدي كل ال tips اللي ممكن يعني تفيدك لل application. ال training نفسه يعني حسب ال region ذاته، حسب انت عايز تمشي وين، لان انت الحته دي حتكون قاعد فيها سنتين، يعني السنه الاولى حتكون في مستشفى واحده وحتمشي المستشفى الثانيه في السنه اللي بعدها. ف try ان انت تفتش ال regions كويس، تشوف انت يعني ال rotations نفسها في ال deanery المحدده دي ذاتها، في rotations مختلفه وفي مستشفيات كثيره شديد. فحاول تشوف ال reviews. حاجه كويسه ممكن تشوفها في ال website بتاع ال GMC، شوف ال training survey. هو survey بيعملوه من ال trainees كل سنه و they do publish it في ال website بتاع ال GMC. بيكون في rating لل deaneries حسب ال feedback من ال trainees بتاع السنين اللي فاتت. ففي dinners عديل يعني بيكون والله يا اخي ال support وال environment بتكون red كده، انه والله ال environment في ال dinner دي ما يعني ما جميله والناس ما حبوا الشغل فيها، فدي حاجه كويسه ممكن. مثلا في بعض ال trainees مثلا يقولوا هم مشوا وما كان في teaching، regular teaching، اللي هو دي حاجه المفروض ال deanery to provide بالنسبه لل trainees. فالمفروض يكون في weekly teaching، المفروض يكون في regional meetings، دي حاجات كلها المفروض. في ال survey انت حتشوف كل ال elements حقت ال training الناس معلقين عليها، لانه as a trainee حتلقى ال trainees اللي قدامك لازم هم to submit ال survey دي كل سنه، لازم يوروا هم يملوا ال survey دي ويوروا الحاجات ال positive والحاجات ال negative في ال deanery عشان يقدروا هم ذاتهم يقيموا ال deaneries دي to rank. طيب يا ريم، عندنا شوية أسئلة هنا. تقوى قالت: can I apply for both CMT and ST3 at the same time؟ السؤال ده تخيل لي اتسأل قبل كده في ال group. صراحة أنا I don't see why not، لكن It depends انت عايزة تعمل شنو، يعني انت عايزة تعمل شنو يا تقوى؟ هل عايزة لسه حاسة بروحك confident enough انه انت to become a medical registrar ولا لسه عايزة شوية experience، عايزة to build up your skills، your experience؟ It depends برضه هل انت شغاله في ال UK ولا شغاله من السودان. If you انت لو الزول يا دوب جاي من السودان، I recommend انه انت تبدا بال CMT او على الاقل تعمل حاجه CMT equivalent، يعني مثلا تعمل service job بتاعت CMT او ST 1 عشان الزول يعرف يخش في ال system ويعرف النظام to gain more confidence. لكن ما في contraindication لو انت عندك ال competencies، عندك ال eligibility انك تقدم لل ST 3 او انك تقوى تقدم لل ST 3، ما في حاجه بتمنعك. اذا عندك ال full membership، اذا عندك كل الحاجات. انا لانه هسه دي الموضوع CMT، لكن اذا انت eligible انك تقدمي ما تخيل لي في حاجه بتمنع. طيب. اذا الزول عنده full membership هل بيبقى over qualified؟ ما يعني ما دي ما حاجه بتكون ضد ان انت تخش ال training وما بيعتبروها، ما بتكون point against you، لكن بتكون شويه unusual لانهم هم ناسهم هنا ما بيكونوا عملوا امتحاناتهم دي كلها، يكونوا يا دوب طالعين من ال foundation وداخلين على ال CMT، فما بيكونوا عملوا membership exams. لكن ال IMGs، الناس ال international medical graduates، في جزء منهم بيكونوا فعلا يعني عملوا ال membership exams قبل ما يجوا يبدوا ال training program، فما يعني ما حاجه، it's not point to be against you يعني في ال application ولا في ال interviews ولا كده. طيب، في سؤال تاني: in scoring, is it written that full membership in the Royal College should not be considered in scoring per se؟ Any comments؟ ال full membership، ال Royal College diploma is not a degree. هي عبارة عن entry exam لل higher training، لكن it's not a degree، عشان كده you cannot score yourself بال membership. انا اتخيل لي بس ال membership exams دي is overrated في السودان، لكن هنا ده عباره عن entry exam عادي انت بتعمله، وهو حاجه يعني it's amazing انه انت تعمله وتخلصه وانت زول بتكون مجتهد واي حاجه، لكن هو ما degree، فما بتقدر ت score yourself في ال application form. طيب، if someone already has membership، احنا جاوبنا على ده، over qualified، وريم جاوبت على ال recommended deaneries. احنا زي ما قالت ريم ممكن تشوفوا ال survey، GMC survey. No confidence really working in Ireland. طيب يا تقوى، إذا أنت دايرة تعملي transition from Ireland to the UK، قبل ما تقدمي لل training في فيديو كان قبل اتعمل في الفترة اللي فاتت، ما عارفة في الأسابيع اللي فاتت transition أو في الشهور اللي فاتت يا ريم، كان transition from Ireland to the UK. فشوفي الفيديو ده، ويستحسن تجي تاخدي service job في الأول حتى تقدمي لل training. تعالي، هو ال systems are similar لكن أحسن. انك انت تجي وتشتغلي هنا ده قبل ما تقدمي مثلا ST3. اذا عندك ال full membership، تعالي اشتغلي شوية وقدمي ST3 بعد كده. It depends انه انت كيف بتلقي الوضع هنا. طيب، عمار قال: السلام عليكم، I got premature release by 5 days from the internal medicine during housemanship, so I spent 2 months and 25 days in medicine. Is these 5 days going to cause any ما شايفة باقي ال comment، لكن غالبا cause any troubles. ما تخيل لي ال5 أيام دي فيها مشكلة. أنا I'm not quite sure، لكن ما تخيل لي يعني حيكون فيها مشكلة كبيرة. يعني ريم، رأيك شنو انتي؟ هو بس انت المفروض ال dates اللي بتكون في الورق الرسمي المفروض تكون كلها في الورق. يعني مثلا انت اللي بتخط الشهادة اللي انت بتعمل لها upload، اللي هي الشهادة حقت اكمال الامتياز، completion of internship، فلازم ال start date وال end date يكونوا مع بعض، يعني نفسها اللي انت حتكتبها في ال application form. لكن ما اتخيل لي، ما اتوقع انها تعمل مشاكل. اذا غالبا اذا انت مسجل في ال GMC وسجلت بالتواريخ دي وما سالوك منها، ما في ال application form ما حتكون عامله مشكله. طيب، any other questions يا شباب؟ Okay، طيب، احنا عشان الفيديو ما يبقى طويل شديد ممكن we can end it، وبعد كده لو في any further questions we can reply في comments below the video إن شاء الله. إن شاء الله. بس يعني general advice، الناس تكون planning ahead من بدري، تكون confident. إن شاء الله كلكم يعني you manage to get training numbers، والحكاية ما صعبة نهائي، كل حاجة doable، بس يعني تعمل الطالبين، وإن شاء الله كل الناس إن شاء الله تتوفق وربنا يسهل عليكم جميعا. وحنزل لكم ال links بتاعت ال JRCP TV و ال CMT recruitment، وإذا حابين تسألوا أي أسئلة you are more than welcome يعني to get in touch with me ولا مع ريم في ال inbox او في الفيديو ده ذاته في ال comments، وان شاء الله حنحاول نرد على اسئلتكم. ريم، كلمة أخيرة؟ طيب، this was part of the career guidance project، وأفتكر ممكن لو في زول برضه interested في ال ACCS، لو في زول من ال ACCS trainees يشرحوا، لأنه هو برضه ال application بتاعه بيكون مع CMT، لكن هو للناس اللي interested في ال anesthesia، emergency medicine وال acute medicine. ف thank you for watching و we'll see you next time. Thank you. Thank you very much. Thank you. Bye bye.